أقبل رجل إلى الحسن البصري رحمه الله تعالى، قال له: يا أبا سعيد، وكان الحسن بين طلابه، قال: يا أبا سعيد، أنا رجل فقير وما عندي مال. قال: عليك بكثرة الاستغفار. فمضى الرجل، فأقبل آخر قال: يا أبا سعيد، أنا تزوجت ولم أرزق بأولاد. قال: أكثر الاستغفار. فمضى، فأقبل ثالث قال: يا أبا سعيد، أنا عندي مزرعة لكن ما عندنا مطر، ما في زرع. قال: أكثر الاستغفار. فمضى الرجل، فسأل أحد الطلاب، سأل الحسن البصري قال: يا أبا سعيد، هؤلاء ثلاثة وكل واحد منهم له سؤال وأجبتهم جوابا واحدا، كيف؟ فقال: أما سمعت الله تعالى يقول: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. وإذا استغفرناك إيش النتيجة يا ربي؟ يرسل السماء عليكم مدرارا. هذا أولا. اثنين: ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. لاحظ كله مع الإكثار من الاستغفار. استغفار. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إلى الله وأستغفره في اليوم أكثر من 100 مرة. ويقول أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكثر من 70 مرة في المجلس الواحد يقول: أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. لاحظ في المجلس الواحد، إذا كان هذا استغفاره في مجلس واحد أكثر من 70 مرة، فما بالك ببقية اليوم؟ حتى ذكر ابن رجب في كتابه لطائف المعارف أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قالوا: كان يسبح في اليوم والليلة أكثر من 12,000 تسبيحة. فقال له قائل: يا أبا هريرة، 12,000 تسبيحة؟ لما تتعب نفسك؟ فقال أبو هريرة: أفتك بها نفسي من النار. هذا التسبيح والتهليل والاستغفار أفتك به أو أفك به نفسي من النار. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.